السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم بهذا الفيديو مالتنا راح نشرح عن التصاميم الورقية، الفيديو اللي وعدتكم به قبل فترة، وراح انزل لكم عدة تصاميم بهذا الفيديو. اللي اتمنى منكم تسوون لايك ومتابعة وتابعوا الفيديو للنهاية، ان شاء الله راح. اهلا بكم مرة ثانية. طبعا هنا بالبداية عندنا هذا التصميم للبيت ال 200 متر، الواجهية 10 والنزال 20. مثل ما تشوفون قدامكم الصورة واضحة، هنا عندنا غرفتين بالاخير ومجموعة صحية. وللتوضيح اكثر خلينا ننتقل للشكل الثاني. هنا الشكل بعد التنفيذ نعتبره، هنا عندنا واضحة الحديقة والجراج مال السيارة، الدرج بهاي الشكل مقابيل الاستقبال صاير. وبالنسبة للمطبخ صاير المطبخ بهاي الجهة، الصالة بالجهة الثانية، الصالة القعدة مالتها مثل ما تشوفون قدامكم واضحة. عندنا المطبخ الحار صاير ورا الدرج، بهاي المكان اللي صاير ورا الدرج هذا المطبخ الحار، يقدر واحد يخلي به الطباخ، امور الطبخ راح تصير بهذا المكان. بالنسبة لقعدة المطبخ بذيك الجهة. هنا راح ننتقل للتصميم البيت ال 200 متر، نفس القياس طبعا، الواجهية 10 والنزال 20، بس هذا التصميم غير شكل، يختلف عن التصميم الاول اللي قبل شوية شفناه. طبعا هذا التصميم اوضح من التصميم اللي قبله. هنا القياسات موجودة مثل ما تشوفون قدامكم، عندنا غرفتين بالاخير ومجموعة صحية، منور للصاله والغرفة. وطبعا انا من رايي هذا التصميم افضل من التصميم اللي قبله. هنا عندنا المساحة واضحة كلش مثل ما تشوفون قدامكم، الصاله كبيرة 4 ب7. وبالنسبة للدرج، الدرج دور مثل ما تشوفون قدامكم، عندنا استقبال 4 امتار ب6 امتار وتقريبا 7 امتار الا ربع. هذا التصميم تقدرون تستفادون منه وتسحبون هذه الخارطة. نرجع هنا عندنا خارطة ال 150 متر، طبعا اكو هواي ناس طلبتها مني. هذه الخارطة العرض 7 امتار ونص، النزال 20 مثل ما تشوفون قدامكم. انا افضل ال 150 متر، هذا التصميم يصير به غرفتين، منور مقابيله صاير منور وموزع، حمام مثل ما تشوفون قدامكم، قياسات كاملة والخارطه واضحه، تقدرون تسحبونها ورقية تاخذونها هاي الخارطة ال 150 متر. طبعا ان شاء الله بالفيديوهات القادمة راح انزل خرائط لل 150 متر، بس هذه اللي عجبتني بال 150 متر. نرجع هنا واخر شيء عندنا خارطة ال 100 متر. طبعا ال 100 متر تحكمك لان العرض مالتها 5 امتار، النزال 20 متر مثل ما تشوفون قدامكم. هذا تصميم لل 100 متر. ان شاء الله بالفيديوهات القادمة راح انزل لكم فيديوهات تخص ال 100 متر وحسب ما تطلبون. طبعا اللي عنده اي تصميم يكتب لنا بالتعليقات وتدللون. هنا وصلنا للنهاية واتمنى منكم تسوون لايك ومتابعة وتحياتي.